ماما يسرية تعبانة قوي، طلبت انها تشوفك ضروري، بس يا ريت زي ما اتفقنا ما تقولهاش اي حاجة تتعبني. حاضر. لحظة واحدة. احمد يا ماما. سيبينا شوية يا حبيبتي. حاضر. عن اذنكم. سلامتك يا ست الكل. أمل قالت لي إنك تعبانة وطلبت تشوفيني. يمكن تكون آخر مرة أشوفك فيها. والنبي يا تيتا ما تقولي كده، أنت عارفة أنا بحبك قد إيه؟ أنا كمان بحبك. كان نفسي أطمن عليك قبل ما أموت. يا حبيبتي اطمني، أنا كويس والله. وبعدين ريم حامل وكلها كام شهر وأبقى أب، مش أنت كان نفسك تشوفي ولادي؟ يا رب العيل اللي جاي ده يقرب ما بينكم. لو بتحبيني بجد خد بالك من أمي. أنا يمكن ما قدرتش أجوزكوا البعض، بس عارفة إنك أكتر واحد في الدنيا هتخاف عليها بعد ما أموت. أمك وخالك مش هيسيبوها في حالها، هيحاولوا يؤذوها، مفيش غيرك هيقدر يدافع عنها. بس انا ما كنتش فاكر ان انت طلبتيني النهارده عشان كده. طلباك عشان اودعك. هو مال لي عيني منك، بس امل غلبانه ملهاش غيري، الوحيده في الدنيا اللي حبتني لوجه الله. انا كمان بحبها، خايفة عليها قوي. أحمد وعدني، يا أحمد وعدني إنك تاخد بالك منها وإنها تلاقيك في أي وقت تعوزك فيه. أوعدني أوعدني يا أحمد. أوعدك والله العظيم أعمل لك كل اللي أنت عايزاه، بس أنت شد حيلك بقى قومي بالسلامة.